تعال نفوز احد المتابعين اللي بحسابي ال 4 ملايين و200 على التيك توك موبايل. تعال عدنان، شلون راح نختار طريقه الفوز؟ هسه ايش قد متابعيني بمسقوف ابو جنة؟ 4 ملايين و200. نضغط على 4 ملايين و200. هذول اللي متابعيني، راح ارفع ايدي هيجي، من ارفعها اخر واحد يقف عليه يربح موبايل. منو؟ خوخه. خوخه ويني خوخه؟ هذا حساب خوخه، متابعه الخوخه، راس الخوخه، فزتي بموبايل، فزتي. حي الله خوخه، تابعوها الخوخه، هذا الموبايل الخوخه، وهذا حب السفايف درجه اولى، شركة نزلت جديدة بالموصل، وهذا دادا، شو اسمه دادا. تعال خلينا نشوف خوخه ترد، ردي خوخه، تابعوها الخوخه، هذا حسابه، سويت له متابعه. خوخه ردي، ردي خوخه، الخاطر الله ردي خوخه، هذا الموبايل الخوخه. ثاني عدنان، طريقة الفوز راح نفوت على 4 ملايين و200، نختار منهم هيجي بهاي الطريقة. والله وقف، خلينا نفوز واحد الاخ. فوز مهند، هذا الولد كذلك فاز بموبايل، ندوز له متابعة، نسوي له هيجي، فايزين اثنين اليوم صار عندنا. مهند تابعوه، تعال سوي لي حساب مهند خليه يتابعوه، هذا حساب مهند تابعوه، فاز ويانا كذلك مهند. هذول الموبايلين فوزناهم اليوم المتابعين 4 و200 بمسقوف ابو جنة اللي على التيك توك، هذول الموبايلين راحوا، انتظرونا موبايلين ثانيين باكر كذلك. هذا الدادا رقم 1، دادا حب السفايف، شركة رصينه نزلت جديدة على الموصل، حب السفايف وبخيل ما يصلي على النبي، الفوز عن طريق حسابي الاصلي مسقوف ابو جنة 4 ملايين و200 من المتابعين وبخيل ما يصلي على النبي.